سنبيعكم، لكن لمن؟ من يشتري منا العفن؟ من يشتري من اللصوص المستغلين الخون؟ من يشتري الجبناء والعملاء والأوساخ؟ من يشتري عارا علينا يستحي منه الزمن؟ سنبيعكم، لكن لمن؟ لستم كلابا للحراسة كي يكون لكم ثمن، لستم حميرا تركبون ولا بغالا للمؤن، لستم دجاجا تؤكلون ولا دوابا يحتضن، لستم نعالا تلبسون ولا عبيدا تؤتمن. سنبيعكم، لكنه لن يشتري أحد ولن. بالله إن أكرمتمونا فارحلوا عنا إذن، وإذا انتحرتم سوف نشكركم على حب الوطن.